السلام ومرحبا بكم في فيديو جديد. على بالي طولت الغيبة. جبت لكم حلوة جافة بصح بنينه بنينه، لازم تجربوها في هذا العيد. اول حاجة نحتاج الى 125 غرام زبدة، نص كاس سكر ناعم، نضربو كامل مليح مليح باش يتجانس يولي كريمي. هذه الحلوة الجافه بزاف بنينه وراح تنال اعجابكم. نضيفوا ملعقة من هذا الشوكولاتة الطلاء، الى ما عندكمش استعملوا شوكولاتة الطلاء العادية، يعني اي ماركة شوكولاتة طلاء راح تمد لكم بنه. راح ندو حبه بيض كاملة ونخلطو كامل مليح. من بعد نضيفو ربع كاس زيت، ربع كاس زيت، يعني اذا دوبليتو la quantité تاع 250 غرام راح ديروا نص كاس زيت وزوج ملاعق شوكولاتة طلاء. لهنا راح نضيفو كاس الا ربع، كاس الا ربع كاطو مرحي ونص كاس مايزينا، كاس الا ربع كاطو مرحي ونص كاس مايزينا ونص كاس خميره، نص كيس خميره كيميائية. نلمدو غير بالانامل تاع يدينا. هذه الحركة شوفوا كيفاش راني ندير. وتكونوا حذرين باش ما يصرالناش les accidents اللي دائما يصراونا في العيد، اللي هي العجينة تجي يابسة وتبدا تفتت لك وتقولي واش خاصها. لا لا، كثرتي الفارينه، و jamais jamais تاستي الفارينه بيدك اللي تكوني تعجني بها، تفهمنا؟ اما بالنسبة للفارينه، الفارينه تلعب دور كبير، فهمتوا؟ الفارينه لازم تكون بيضة، ما تكونش فيها داك التخش. هو اللي كي يكون فيه التخش يكون فيه نسبه غلوتين بزاف. شفتوا الحركة اللي درتها بقات تلاصق شوية، معليش، فهمتوا؟ المهم ما تشوفوش العجينة باليد اللي تكونوا ديروا فيها. لهنايا كانت جامدة بزاف، خليتها في الثلاجة. واش نديرو؟ نديرو هكا حربوش ونحطوه. هكا بهذا الشكل، ومن بعد هذيك الثقبه نغلقوها. هي 125 غرام، دير لنا واحد 16 حبه، 250 غرام دير لنا 28 حبه. المهم واش نديرو؟ نغلقوها بهذا الشكل. راح نوريكم واحدة اخرى. شوفوا نديروها هكا. من الاحسن متخلوهاش مغلوقه، ماش حتلقاو وين تفرغوا، الا اذا حبيتو تاكلوهم ديويو هكاك عادي كحلوه جافة، ما تزيدولهاش الحشو ولا حنزيدو. الا هنايا انا ندخلها الطيب، كي تحمر نقلبها ونحي لها ال moule ونخليها تكمل الطيب. كي طيب، كي تحمر ندخلها 160 درجه. كي تحمر بهذا الشكل نقلب ال moule تاع السيليكون ونحي الحبات بلا عقل، ومن بعد واش ندير؟ نخليها طيب من تحت، من الفوقه يحمرت بقى لها من تحت. هنا بالعاني درت هذوك الاخر، خرجت شوية chocolat à tartiner ودرت شوية noisettes هاي ليك، ودرت feuille d'or. من بعد واش نروح نديرو ثانيك؟ انا هذه درتها هكا simple، تقدروا تزيدوا لها sucre glace. بنات 160 درجه الطيب من الفوق، الفوق حطوها الفوق، ماشي من الفوق، حطوها الفوقه وخلوها طيب بعقلها، فهمتوا؟ بس كاين des fois عباك كاين وين نلقاو الكاطو مازال ما طابش، malgré هو يبان لك طايب وكلش، بصح كي تذوقي تحسي بالبنه تاع مازال ما طابش. الا هنايا حاولت نقسم لكم حبه. هاي ليك تخرج هايلة، وكل ما تطول كل ما تطرى هذه الحلوة. شوفوا كيفاش راهي تتفتت بكل سهولة. ما تنساوش تجربوها وتبعثوا لي، وايضا ما تنساوش تدعموا القناة، وان شاء الله مازال كاين فيديوهات واحد اخرين وحلويات بنان بزاف.